من عوايدنا كعراقيين لما نطلع او نسافر ويا الاصدقاء لازم نسوي لنا اكله تنقلب بالماعون، وضروري لازم تكون يا اما دولمه او مقلوبه، مثل هاي اللي انا نزلتها مليانه ضلوع وبتيته وباذنجان وطماطه وفلفل اخضر وباقي تفاصيلها من البهارات والصوصات. وبداية اليوم بلشت أحضر بالسمكة، عصرت عليها ليمون وملحتها ودخلتها للفرن، وبين ما دخل السمكة للفرن قررت إنه أحضر المقلوبة. جهزت المكونات، صفت الباذنجان بهاي الطريقة والضلوع، نزلت التمن الأحمر المطبوخ نص استواء وخليتها على نار هادئة، طلعت السمكة وحضرت باقي الزلايط والشغلات اللي تناسبها وغلفتها، وبديت أجمع كل الغراض البقية والمستلزمات والأشياء اللي تناسب طلعتنا. انطلقنا لأحد الكورنيشات الجميلة وبدينا نختار المكان اللي يناسبنا، وما شاء الله كان الجو كلش حلو، يعتبر هذا رابع أيام العيد. فرشنا المكان وحبينا نشارككم طلعتنا بكل تفاصيلها، وكل عام يا رب وأشوفكم بألف خير والنجاح وبتحقيق الأماني لكل شخص متابعنا وشاف الفيديو.